tous, j'espère que vous allez très bien et j'espère que ça se passe bien avec vous. Donc soyez les bienvenus chez votre professeur de matière physique-chimie. Après avoir abordé l'exercice 1 et l'exercice 2 de la série d'exercices courant électrique continu, aujourd'hui nous allons entamer l'exercice 3 et l'exercice 4. Pour bénéficier le maximum possible de cette séance, l'explication sera en arabe. Alors pour ne pas gaspiller beaucoup de temps, on va commencer. Mais avant, comme d'habitude nous sommes des musulmans, alors il ne faut pas oublier le salut de l'islam. Salam alaikum wa shabab. نبداو بقراءة التمرين الثالث. On plonge deux électrodes reliées au pôle d'un générateur de tension continue dans une solution aqueuse de chlorure de cuivre 2. Donc كاين بعض المصطلحات اللي جد علينا نتعرفوا عليهم بعد ما نقراو الأسئلة. La question 1. Donnez le schéma du circuit électrique et indiquez le sens de déplacement des différents porteurs de charge électrique. La question 2. Quand l'intensité du courant électrique I est égale à 3,2 ampères, calculez le nombre d'ions Ce2+, et d'ions Cl- qui se déplacent dans la solution pendant une seconde. الوغ باش نفهموا لا سيتياسيون ديال التمرين غنرجعوا هنايا يا شباب وغادي ناخذوا هذا لو سيركوي اللي كيتكون عندنا من جينيراتور دو كورون كونتيني وغيتكون عندنا من امبيرمتر ومن مصباح لومب. دونك كما اتفقنا فلما كيكون عندي لو سيركوي فيرمي فلو جينيراتور لو كورون الكتريك كيخرج من القطب الموجب نحو القطب السالب باش تعقل القطب موجب كبير يعني هو اللي قادر يعطيني التيار الكهربائي. ما يهمناش يا شباب لوسك لو كورون الكتريك سيركول دون لو سيركوي لا لومب سالوم هذه راه شي حاجه اللي باينه. كما قلنا شباب في المستوى الاولى اعدادي خدينا سلكين وقطعناهم هنايا ونزلناهم الاناء نزلناهم الاناء ودرنا فيه الماء المقطر فلم يشتغل المصباح ثم اضفنا الملح فاشتغل المصباح. غير هنايا عوض نخدموا بسلكين غنخدموا بصفيحتين من النحاس اولا من فيليز موصل التيار الكهربائي راه لا ميم شوز هادو هما الالكترودين الشباب سواء هكا سواء سلكين عادي. دونك لما كنضيفوا الملح يشتغل المصباح يعني ان الملح كيحتوي على شي حاجه اللي كتسمح بمرور التيار الكهربائي. فعلا اكتشفنا بانه كيحتوي على ايونات لما الملح كنميهوه كنديروه في الماء يتحول لايونات وبالتالي تسمح بمرور التيار الكهربائي. واتفقنا بان هاد الايونات كيتسموا لي بورتور دو شارج في لوكا ديال المحاليل. لي بورتور دو شارج في لوكا ديال لي فيلد كونيكسيون او لي ميتو الاسلاك فهما لي زيليكترون. في الحاله ديال المحاليل لي سوليسيون الكتروليتيك هما لي زيون. نرجعوا لا سيتياسيون ديالنا. La question demande de donner le schéma de circuit électrique et indiquer le sens de déplacement des différents porteurs de charge. الشيما هي هذه فيها جينيراتور فيها امبيرمتر وفيها دوز الكترود وهذا الاناء اللي غنديروا فيه لا سوليسيون الكتروليتيك. لا سوليسيون اللي هضروا لنا عليه هنايا هو لو كلورير دو كويفر. لو كلورير دو كويفر هو Ce2+ بلس دو Cl-. كلورير دو كويفر هنايا عندي دو بلس هنايا كنزيدو جوج باش تولي جوج موان باش يولي نوتر. لا سوليسيون خصو يكون نوتر. ما يهمش يا شباب ندوزو لي مهم هو اننا نعرفوا بان لي بورتور دو شارج عندنا هما لي زيليكترون في حاله الاسلاك وفي حاله المحاليل الالكتروليتيه هما لي زيون الايونات سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف. دونك كما اتفقنا من البورن بوزيتيف كيخرج لنا لو كورون الكتريك ومن لو بورن نيجاتيف كيخرجوا لي زيليكترون. ياك شباب هذه راه واضح خصنا نحفظوها توجور. Le sens conventionnel du courant électrique de borne positive vers le borne négative, le sens conventionnel des électrons et ou plutôt le sens de déplacement des électrons et de borne négative vers le borne positive. دابا كنجيو لا سوليسيون الكتروليتيك المحلول الالكتروليتي هنايا شنو قالوا لنا كاين لو كلورير دو كويفر. لو كلورير دو كويفر هو هذا Ce2+ بلس دو Cl-. كنزيدو هاد جوج هنا باش يولي نوتر. علاش؟ لان هنا عندي دو بلس وهنا دو باش تولي دو موان. دو بلس ودو موان ايكالا زيرو. ممتاز الشباب. دابا غنجيو لهنايا لو سونس ديال لي زيون في المحلول فين كيتحركوا لي زيون. Ce2+ عطيناه اللون الاحمر وبالنسبه للCl- عطيناه اللون الاخضر. دونك لما المحلول كيكونوا فيه في الاول ايونات هنايا موزعه بشكل عشوائي متفقين. لما كنركب الجينيراتور كنفرض عليهم واحد لو سونس متفقين. الوغ هاد لي بوزيتيف بطبيعه الحال غينجذبوا للقطب السالب حيت هما بوزيتيف والسالبين غينجذبوا للموجب. دونك لي زيون بوزيتيف اللي هما الحمرين لاش غادي غينجذبوا للقطب السالب. هادو بوزيتيف غينجذبوا للقطب السالب. اما لي زيون نيجاتيف اللي هما Cl- غينجذبوا لاش للقطب الموجب.
شي حاجه اللي هي تو تافي بانال. متفقين شباب؟ دونك هذا هو لو سونس ديال لي زيون بوزيتيف هو هذا، ولو سونس دي زيون نيجاتيف راه هو هذا، ولو سونس ديال لي زيليكترون هو هذا، وبالتالي هذا هو لو سونس دي بورتور دو شارج. كون لانتونسيتي دو كورون الكتريك اي تيغال 3,2 امبير، يعني عطاونا ان اي ايغال 3,2 امبير. قال لك calculer le nombre des ions Ce2+ et d'ions Cl- qui se déplacent dans la solution pendant une seconde. دونك كيما شفتوا شباب راه كاين ديبلاسمون ديال Ce2+ وكاين ديبلاسمون ديال Cl- لما كيدوز لو كورون الكتريك هنايا. الوغ حنايا بينا في 1 سكوند عطاوني معلومه ان اي كتساوي 3,2 امبير، وعطاوني الدلتا تي هي 1 سكوند، يعني المده الزمنيه هي 1 سكوند. دونك راه غنستعملوا علاقه بسيطه بزاف الشباب، بالاحرى جوج العلاقات. عندنا كيو كتساوي ان في الفا في او، وعندنا كيو كتساوي اف دلتا تي. هذا اصلا هذا هو لا ديفينيسيون ديال لو كورون. لو كورون بار ديفينيسيون شنو هو؟ اي تيغال كيو ديفيزي بار دلتا تي. l'intensité du courant ما هي الا لا كونتيتي ديليكتريسيتي بار يونيتي دو طون. الوغ الا بغينا كيو فراه غنطلعوا بالدلتا تي كنقسمها طلع هنا ضرب، دونك اي مضروبه في الدلتا تي. دونك هذه العلاقه اللي نخدموا بها، كيو كتساوي اف دلتا تي، بالاضافه لان كيو كتساوي ان في الفا في او، ديجا خدمناها في التمرين اللي من قبل. الوغ ان نعاودو هو لو نومبر دي بورتور، هذا هو لو نومبر ديال لي بورتور على حسب عدد حملات الشحن. الفا لو نومبر دو شارج دون ان بورتور. دابا هاد الفا هذا لي بورتو شنو هما لي بورتو؟ يا اما لي زيليكترون يا اما لي زيون. في حاله لي زيليكترون الفا شحال كيساوي؟ كيساوي واحد، لان كل الكترون يلاه كيهز واحد الشحنه او. تعرفين شباب؟ اما في حاله الايونات مثلا الا خدينا السي دو بلس، واش هاد السي دو بلس هاز غير شحنه وحده؟ لا، السي دو بلس هاز دو الفا ايتيغال 2. بحال مثلا خدينا سي ال موا، سي ال موا شحال هاز؟ الفا ايتيغال 1. ما يهمنيش انا واش الموا ولا البلس، لان لما كنهضر على كيو راه بلا فالور ابسولي. متفقين الشباب؟ دونك المهم عندنا كيو كتساوي ان في الفا في او، وعندنا كيو كتساوي اف دلتا تي. دابا حنايا لو نومبر ديون سي دو بلس اي سي ال موان كي سو ديبلاس. نبداو بالسي دو بلس. دابا كيو كتساوي ان في الفا في او، بالنسبه للسي دو بلس الفا شحال كتساوي؟ كتساوي 2. تعرفين شباب؟ هاي الفا كتساوي 2، دونك الفا بعدا ايكال 2، دونك 2 في ان في او. تعرفين شباب؟ حنا علاش كنقلبوا على ان؟ الوغ ان تيغال هاد الدو غتولي مقسومه، و تا غتولي مقسومه كيو مقسومه على، غتنزل جوج هنا وغتنزل او، كيو مقسومه على 2 او. دونك كيو ما عنديش الشباب، ولكن راه عاطيني اي وعاطيني دلتا تي، دونك غنعوضو كيو باي في دلتا تي. الوغ اي فوا دلتا تي ديفيزي بار 2 او، وغادي نديرو ابليكاسيون نيميريك. اي تيغال ا 3,2، دلتا تي تيغال 1 سكوند، و 2 او راه هادي لا شارج اليمونتير. غادي نحسبو تطبيق عددي مباشره. ان ديال سي دو بلس تيغالا كوا؟ تيغالا، دونك غادي نلقاو 9.68 في 10 أس 18 ايون من سي دو بلس. دابا بالنسبه للسي ال موان لا ميم شوز. دونك كيو ديال سي ال موان ما هي الا ان ديال سي ال موان في الفا. الالفا ديال سي ال موان شحال الشباب؟ سي ال موان الالفا ديالو يقال 1 مضروبه في 1 مضروبه في او. علاش كنقلبوا حنايا على ان؟ دونك ان ايتيغال كوا؟ ايتيغال كيو ديال سي ال موان مقسوم على او. دونك كيو راه ديجا قلنا غنعوضوها باف دلتا تي، اي مضروبه في الدلتا تي ديفيزي باغ او. دونك اي راه عندنا اللي هي 3.2 مضروبه في الدلتا تي اللي هي 1 سكوند مقسومه على او اللي هي 1.6 في 10 اس ناقص 19 في شارج اليمونتير. غنحسبوا شباب. دونك تقريبا نلقاو 2 في 10 أس 19 ايون نيجاتيف. نمر للتمرين الرابع. on considère le circuit de la figure ci-contre. هذه هي لا فيغور اللي عندنا. sachant que la quantité d'électricité Q qui traverse la section de fil AF، la section AF يعني من هنا لهنايا AF pendant une minute، دقيقة minute، et Q est égal 30 colombes. La question 1A: calculer le nombre d'électrons qui traversent cette section pendant لا ميم دوري. يعني غنحسبوا عدد الالكترونات اللي كتمر من هاد لا سيكسيون هادي في دقيقه. دونك لا غولاسيون اللي غنستعملوا بسيطه بزاف الشباب. دونك لو نومبر دي زيليكترون qui traverse cette section pendant delta t égale 1 minute، يعني la section AF. donc Q est égal N fois E. alors N اللي كنقلبوا عليه est égal Q على E. Q راه 30 كولومب، و E راه هي لا شارج إليمونتير 1,6 fois 10 moins 19 كولومب. غنديروا التطبيق عادي نلقاو N كتساوي 1.875 في 10 أس 20 كولومب. دوزو لا كيسيون B.
on déduire la valeur de l'intensité de courant L1 qui traverse la lampe L1. Donc هنايا عطاونا لا كونتي ديليكتريسيتي اللي كاينه هنايا، يعني منها ممكن نجبدوا لو كورون اللي دايز هنايا، نجبدوا لو كورون اللي دايز من هنايا. لو كورون اللي دايز من ا لاف راه هو لو كورون اللي داز من بي لا ديجا، حيت ما كاين حتى نو بيناتهم، بالتالي هو نيت الميم كورون اي 1 هنايا. الوغ اي 1 شنو غتساوي شاب؟ اي 1 اوتوماتيكمون ما هي الا كيو على دلتا تي. كيو راه عندنا 30 كولومب، والدلتا تي هي دقيقه اللي هي 60 سكوند، دونك 30 على 60 U1 égale 0,5 ampère. La partie 2, l'ampèremètre A comporte son division et possède les calibres suivants. 5 ampères هذا هو l'ampèremètre A، وعنده هاد les calibres هذا 5 ampères, 1 ampère, 300 ou 100 milliampères. Donc la question, quel est le calibre le plus adapté pour la mesure de l'intensité 1? L'intensité 1 لقينا فيها 0,5 ampères، donc le calibre adéquat هو اللي يكون كبر من هاد 0,5 ولكن يكون قريب ليها. مثلا الى جينا ل 300 ملي امبير راه هي 0,3 امبير الا حولناها، و 100 راه هي 0,1. دونك هاد بجوج راه صغار، يعني هادو اي في تي. بقات لينا 5 امبير و 1 امبير، هما بجوج مزيانين، ولكن اللي افضل هو 1 امبير لانه هو اللي قرب ل 0,5. دونك الكاليبر اللي اديكوات، le calibre le plus adapté pour la mesure de l'intensité 1 est donc I1 ampères. La question 2, devant quelle division, plutôt B, devant quelle division l'aiguille de l'ampèremètre s'arrête-t-elle? Alors حنايا دابا عطاونا لو كورون اي 1، حنا كنعرفوا بان اي 1 في حاله الامبيرمتر ايغوي هي سي في ان على ان صفر. طلبوا منا هما لا ديفيزيون فيها توقف الابره، يعني طلبوا منا ان، يعني كنقلبوا حنا لا ان. دونك عادي شويه المات غتنزل سي وغتطلع ان صفر. دونك ان هي اي واحد في ان صفر على سي، غادي نعوضوا اي واحد راه حسبناها 0,5، ان صفر راه 100 عدد التريجات الاجمالي، والكاليبر اللي اختارينا حنا هو واحد، بالتالي نلقاو ان هي 50. Donc la question 3, l'intensité divisée par le générateur est 0,8 ampères. دونك عندي هذا الجينيراتور هذا اللي عنده بورن بوزيتيف وعنده بورن نيجاتيف، كيعطيني واحد لو كورون كي ايكال 0,8. الوغ شنو عارفين حنايا بان لو كورون كيخرج من البورن بوزيتيف هو هذا، دونك كيعطيني 0,8 امبير. ممتاز. لا كيسيون ا، quels sont les points qui sont considérés comme des nœuds؟ دونك العقد، شنو هما العقد الشباب؟ هو فين كيتلاقاو ليا 3 فيل دو كونيكسيون او موان، يعني لانترسيكسيون دو 3 فيل دو كونيكسيون. الا جينا لا واش ان نو؟ لا، لان فيه دو، وبي كذلك لا. اما اف و سي نعم، لانها واحد ها جوج ها ثلاثه، لا ميم شوز ها واحد ها جوج ها ثلاثه. متفقين شباب؟ وبالتالي لي نو اللي عندي هما اف و سي. اوكي، دابا قال لك انديكي لو سونس دو كورون دون شاك برونش. دونك كما قلنا حنا عارفين بان لو كورون اللي كيخرج من الجينيراتور كيخرج من القطب الموجب اللي هو 0,8 امبير، فايجي حتى لهنايا ويتقسم، لان هذه نو، بالتالي غيتقسم هنايا وغينزل عاود هنايا. هذا يكمل التراجيكتوار ديالو حتى لهنايا شباب، ويوصل هاد لو نو هادي، وهذا يعاود يرجع. متفقين؟ دونك لا ميم شوز بوغ لو كورون الاخر اللي غينزل هنايا، غيجي يوصل هنايا يكمل التراجيكتوار ديالو وغيعاود ثاني يدخل هنايا. بالتالي لو كورون اللي دايز في هاد البرونش كامله راه هو نفسه اللي خرج بالزرق، راه هو المجموع ديال هادو، بالتالي راه نفس لا فالور. دونك لا كيسيون c'est déterminer les valeurs des intensités qui traversent les lampes L2, L3 et 4. دابا l'intensité de courant qui traverse L2 نسموها E2. فين هي L2؟ هي هذه شاب. alors L2 راه اون سيغي مع الجينيراتور، الوغ راه عندهم نفس الانتونسيتي شاب ياك، وبالتالي E2 هي ديك الانتونسيتي اللي كيعطيها الجينيراتور 0,8 امبير، وهي اصلا باينه لان كيتقسم وكيعاودوا يتجمعوا فيها. دونك ندوزو دابا اللي لانتونسيتي كترافيرس L3 نسموها E3. بالنسبه ل E3 الشباب، دونك باش نحددوا E3 يعني لانتونسيتي كورون كي ترافيرس لا لومب 3 عندنا هي هذه اللي بحمر بلاتي. دابا الا جينا وطبقنا لا لوا دو نو هنايا، هاد لانتونسيتي هذه نسموها E1، وهذه نخلوها اي لانها هي كبيره، لان اللي كتخرج من الجينيراتور، وهذه اللي بالاحمر نسميوها اي 3 لانها غدوز في اي 3. متفقين الشباب؟ دونك لا لوا دو نو شنو كيقول لي لا لوا دو نو؟ دونك كيقول لي بان اي هذه ما هي الا اي 1 زائد اي 3. لي زانتونسيتي اونطرون ايغال لي زانتونسيتي سورطون، دونك اي 1 بلس اي 3. دونك اي 3 اللي كنقلب عليها شباب شنو غتساوي؟ اي 3 تيغال كوا؟ est égal à I moins I1
و اي راه عندنا اللي هي 0.8 عطاوها لينا، و اي 1 هي اللي كنا حسبنا قبيله اللي هي 0.5. دونك غادي نلقاو بان اي 3 est égal à 0.3 امبير. وطلبوا منا كذلك اللي دايزه في ال 4 راه عندنا ال 4 ال 3 راه دايزه فيهم ميم انتونسيتي. دونك اي 4 est égal à اي 3 est égal à 0.3 امبير.